مرحبا، أهلا وسهلا بكم في زاد كلاس روم. إن شاء الله في الإبيزود هذية هي إبيزود مطلوبة على الآخر الحقيقة. لا ماجوريتي دي زيتيديون اون بوزوان للإبيزود هذي. علاش؟ شنو باش نشوفو فيها؟ باش نشوفو فيها إن شاء الله كومون ولا comprendre comment on dérive une fonction à une ou à plusieurs variables. باش نشوفو مانيش باش نحط لكم دي بروبريتي، مانيش باش نحط لكم جينيرالمون لي فورميل، مي باش نحاول اون بليس باش نحاول نعطيكم دي زيكزامبل جينيرالمون يجيوكم في لي زيكزامان كيك سوا في الميكرو في الماتيماتيك بارتو. دونك يلا بينا نشوفوا. باش نحاولوا اول حاجه ناخذوا ان فونكسيون فيها ان سول فاريابل اللي هي اكس، وباش نشوفوا كومون شنو كيفاه لابيتود اني نعمل ديريفي بارابور ا اكس. وقت اللي يسالني يقول لي ديريفي بارابور ا اكس كيفاش نقاده. داكور. دونك عندي الفونكسيون اف دي اكس اللي هي ايكال 2 اكس بلس 3 اكس كاري بلس 5. باهي هذه ستي فونكسيون دي سو فورم دان بولينوم. دونك الاكس فيها ان فاكتور كيما تنجم تكون فيها ان فاكتور اي ان بويسونس، وكيما زاد نشوفوا il y avait un constant. Voilà, une constante. Donc, pour chercher la dérivée par rapport à x, نقولوا هي f' de x. donc شنو نعمل؟ نفيكسي انا الاكس ولا الفاريابل اللي باش نديريفي عليه ونكتب اللي لاصق فيه. دونك هنا كي نفيكسي الاكس شنو لاصق فيها؟ لاصق فيها 2. فوالا نكتب 2. باهي لهنا سوا ديزون الاكس شنو فيها فاكتور اللي هو 3 وفيها بويسونس. دونك شنو نعمل؟ نفيكسي كيف نفيكسي الفاريابل باش نديريف عليه اللي هو الاكس كانوا لاصق فيه 3 بيان سور، نكتبها 3 وفيها بويسونس. هاك البويسونس نهبطها اللوطة هيك حطيتها هنا 4 فوا 3، ومن بعد البويسونس هي بيدها نقص منها 1. دونك 4 موان 1. هنا ما عنديش اكس دونك هذه دونك كوم سي الديريفي نتاعها هي 0. دونك الوغ الديريفي ريزولتا الاخرانيه اكوات ايكال هي 2 بلس 4 فاتوات صافي 12، وعندك الاكس على بويسونس 4 موان 1 هي 3. واضح. ناخذ اكزامبل اخر. عندي الاف دي اكس ايكال 5 دومي اكس موان 3 فوا اكس على بويسونس 2 تيير. كالعاده نفيكسي الاكس نكتب اللي لاصق فيه شنو لهنا هو 5 دومي. نشوف هذه عندي موان 3 اكس على بويسونس 2 تيير، الاكس فيها فاكتور اللي هو 3 وفيها بويسونس اللي هو 2 تيير. نفيكسيها نحط شنو لاصق فيها 3 وفيها بويسونس نهبطها اللوطة. فوالا نهبطها اللوطة، ما تنساوش هاك السيني موان هنا، والبويسونس هي بدا نقص منها 1. دونك 2 تيير موان 1. en fait à quoi égale la dérivée par rapport à x هي 5 demi moins 2 tiers fois 3. je peux simplifier هنا par 3 من فوق وهذه par 3 تقعد لي 2. ولهنا باش نوحد المقامات فات اتونسيون لازم توحد المقامات 2 sur 3 moins 1. الان هذه je peux l'écrire comme si 3 sur 3 هكا، ولا خد 3 sur 3 يعطيني 1. دونك ولا المقام الواحد هو 3. دونك 2 moins 3 2 sur 3 moins 3 sur 3 هي 2 moins 3 sur 3. 2 moins 3 هي moins 1 sur 3. فوالا. ناخذ اكزامبل اخر تنجم تكون الفونكسيون فورم دان راسيو ولا راسيونيل. دونك لهنا اش يلزمك تعمل؟ يلزمك تعمل الفاز نتاع اف سور جي ولا الديريفي دو اف سور جي بريم اللي هي اكوات ايكال هي اف بريم فوا جي moins f fois g prime sur g au carré. نطبق القاعدة هذه نتاع ال f sur g prime. دونك ال f شنيا هي 2x moins 3 الفوقانية و g هي 5 moins x. دونك باش نعمل الديريفي نتاع f 2x moins 3 par rapport à x fois g هي 5 moins x moins ال f تقعد كيف ما هي 2x moins 3 fois g ولا dérivé de g اللي هي 5 moins x sur 5 moins x اللي هي g au carré. دونك لهنا شنو ديريفي بارابور اكس؟ نفيكسي كيف العاده اكس ونكتب اللاصق فيه. دونك هاهي لقيتها 2 باهي فوا الجي تقعد كيف ما هي. دونك لهنا الاف تقعد كيف ما هي 2 اكس موان 3. وهنا شنو ديريفي بارابور اكس؟ دونك نفيكسي الاكس تقولش عليها لاصق فيها 1 وقدامها السيني موان.
دونك تولي لي موان 1. هاك علاش كتبت موان 1 سور 5 موان اكس او كاري. هذه كيما تنجم تحلها سو فورم دان برودوي روماركابل اللي هو a موان b au carré qui est égal à a au carré moins b moins 2ab. Voilà, moins 2ab plus b au carré. Voilà. هذوما زادا باش تحققوهم برشا البرودوي روماركابل اللي قريناهم في لاني دو باز. دونك توا باش نديفلوبي 2 على 5 موان x. Donc 2 fois 5 ça fait 10. 2 fois moins x ça تعطيني moins 2x. Donc لهنا نحي لي بارونتيز كي نحب والا ديفلوب من بعد نحي البارونتيز. عندي 2x fois moins 1 تعطيني moins 2x وقدامها سين موان تولي لي plus 2x. وعندي moins 3 fois moins 1 تعطيني 3 وقدامها سين موان تعطيني moins 3 sur اللوتانية حليتها sous forme d'un produit remarquable. 5 carré moins 2 fois 5 fois x plus x au carré تعطيني 25 moins 10x plus x au carré. Le plus important هنا مش باش نلوج على الريزلتا الاخرانية mais en fait de calculer la dérivée. باهي نشوفو فونكسيون اخرى ولا اكزومبل اخر. عندي كي تبدا الاف دي اكس تعطيني 2x moins 2 fois 5 demi x carré plus 1. لهنا تدخلش عليها عندي f fois g. f fois g prime هي f prime fois g plus f fois g prime. Avec le f هي 2x moins 2 و g 5 demi x carré plus 1. Donc نعمل dérivée par rapport à f هي 2x moins 2 prime fois g تقعد كيف ما هي plus ال f هنا تقعد كيف ما هي مي لهنا باش نعمل dérivée par rapport à g. كالعادة نفيكسي ال x ونديريفي. دونك باش يعطيني هذا الكل هو 2. علاش moins 2 هنا وين طارت؟ خاطرها كوم سي ان كونستون ما فيهاش ال x دونك ولات 0. باهي نخليها فوا جي بلس 2x moins 2 هذيك ال f والديريفي توا بارابور ا جي بارابور ا x. دونك عندي ال x لهنا فيها الفاكتور هذا 5 دومي نكتبو 5 دومي فوالا هو وفيها البويسونس نهبطها لوطا. دونك فوالا جاتني 2 فوا 5 دومي x 2 moins 1 2 moins 1 هي 1 تقعد لي x على بويسونس 1. باهي جو بو سامبليفي فوالا هذه 2 من فوق و 2 من اللوطا اش تقعد لي توا باش نديفلوبي 2 fois 5 demi. donc باش دير لي هذه مع هذه اش تقعد لي 5x carré plus 2 fois 1 égale plus 2 plus توا 2x fois 5x ما هذه باش تولي لي 1 على puissance 1. donc ولي ديفلوبي عليها 2x fois 5x هي 10x au carré خاطر 2 fois 5 تعطيني 10 و x fois x carré moins 2 fois 5 demi هكا 2 لهذه و 2 هذه تطيح من هنا. دونك اكوا تيغال موان سامحوني لهنا موان 2 هذه نحيناها من بكري. دونك موان 2 فوا 5 لهنا موان 10 موان 10 فات اتونسيون موان 10 اكس فوالا. الوغ تو باش نتعدى كي تبدا فونكسيون ا دو فاريابل سيتادير الاف فيها دو فاريابل سوا ديزون لهنا اكس و ايغريك. باهي ناخد ديريكت اكزومبل. Donc, عندي f de x y égale à 5x moins 2y plus 1 tiers x au cube moins 2xy plus y à la puissance moins 1 tiers. حطيت tous les possibilités باش نشوف انا كيفاش من بعد نديريفي. لو سألني قال لي ديريفي بارابور x دونك كالعادة نمشي نفيكسي ال x وين نلقى ال x في الفونكسيون تاعي نفيكسيه ونشوف شنو لاصق فيه. اللي لاصق فيه نكتبو كان فيه بويسونس نهبطها اللوطة ومن بعد نقص منها واحد. دونك لهنا كي نفيكسي الاكس يقعد لي 5 2 زيغريك هنا ما عنديش اكس دونك تولي 0 تخرج عليه. لهنا عندي الاكس فيها فاكتور وفيها بويسونس دونك نهبط البويسونس اللوطة ولا نكتب الساعة الفاكتور اي فوالا هذه الفاكتور ان تيير ومن بعد نهبط التروا اللوطة فوالا هاي التروا ومن بعد داك البويسونس نقص منها واحد يعني نكتب الاكس والبويسونس 3 موان 1 موان 2 زيغريك خاطر عندي هنا الاكس ولازقة فيها موان 2 فوا إيغريك دونك نكتب موان 2 إيغريك. دونك لهنا ما عنديش إكس كوم سي ستان 0 لو ديريفي نتاعها. دونك هذه أكوا تيغال توا 5 عندي 3 مهنا و 3 مهنا نجم نحيها تقعد لي 5 بلس إكس أو كاري خاطر هذه باش تولي لي 3 موان 1 صافي 1 à 2 دونك إكس كاري موان 2 إيغريك. باهي توا باش نديريفي بارابور أ إيغريك كالعادة نشوف وين موجود الإيغريك نفيكسيه وكانوا فيها فاكتور نكتبو كان فيها بويسونس نقص منها نهبطها اللوطة ونقص منها واحد من بعد. دونك
لهنا ما عنديش y صافي 0. لهنا عندي y لاصقة فيها الموان 2 نكتب موان 2. لهنا ما عنديش y دونك لهنا شنو عندي الجريك دونك نفيكسيها نكتب اللاصق فيها هي موان 2x. بون ولهنا عندي y على بيسونس موان 1 سور 3 دونك نهبطك الموان 1 سور 3 اللوطة ومن بعد نقص منها واحد دونك موان 1 تيير فوا y موان 1 تيير موان 1 كالعادة زاد كيف الان هذا يلزمني نوحد المقامات هي اون فيت تقولش عليها يعني 3 سور 3 كالان هذاك قدامها سيني موان تولي لي موان 1 موان 3 تعطيني موان 4 موان 4 سور 3 فوالا هاي الريزلتا الاخراني هي موان 2 موان 2 x موان 1 تيير y على بيسونس موان 4 سور 3. باهي توا ثم حالات خاصة نتاع ديريفي بارفوا تجيك الفونكسيون فيها برودوي روماركابل والا فيها فاكتور. باهي جينيرالمون كي تلقى اي فونكسيون وباش تلوج على الديريفي والفونكسيون هذيك فيها بارونتيز رد بالك ما تديريفيش كونشي انت تبدا صافا مريقل في الكالكيل الديريفي وهي مازالت فيها البارونتيز سينون اول حاجه تعملها تنحي لي بارونتيز كان عندك انت برودوي روماركابل دونك يلزمك ديفلوبي البرودوي روماركابل باش يتنحى لك البارونتيز وكان عندك فاكتور يلزمك تنشر باش يتنحى لك لي بارونتيز سوا ديزون هنا عندي 2x moins carré au carré هي sous la forme de a moins b au carré قلنا égale a au carré moins 2 fois a fois b plus b au carré لهنا هي y au carré plus x à la puissance 4 moins y à la puissance 3 من بعد تجمع تو دونك عندي 2x carré هي نديفلوب الكاري على 2 وعلى x هي 2 au carré هي 4 x au carré moins 4 xy plus y carré plus x à la puissance 4 moins y à la puissance 3 puisque هنا ما عادش عندي حتى بارونتيز جو بو توا نعمل ديريفي كالعادة بون انا هنا ما خدمتش الديريفي جيست باش نديريفي على الاكس كالعادة نفيكسي الاكس كان فيها فاكتور نكتبو فيها بويسونس نهبطها اللوطة وانسي دو سويت مثلا توا لهنا بارابور اكس باش تجيني 8x moins 4y plus 4x à la puissance 3 البقية كامله هو حدكم. دونك والحالة الثانية قلنا كي يبدا فاكتور تبدا هم فما بارونتيز يلزمك ديفلوبي 5x على اللي فوسط البارونتيز باش يطير لي البارونتيز باش من بعد نجم نديريفي وانا مريقل. فات اتونسيون زاده في لي سين. باهي ليبيزود هذي رينا جينيرالمون الفونكسيون سو فورم دان بولينوم يبدا عادي مي فات اتونسيون les fonctions ينجمو يكونوا une fonction géométrique c'est-à-dire racine de x y ainsi de suite نجم تكون fonction logarithmique يعني ln de x y و ainsi de suite والا تنجم زاده تكون تنجم تكون une fonction exponentielle والا زاد تنجم تكون fonction trigonométrique وقت اللي نلقاو كوسينيس وسينيس ainsi de suite. باش تعرفوا هذا ما كله ان شاء الله نخدموه في الابيزود اللي جاي. ميرسي اللي تابعتوني على الاخر. كان عجبكم الفيديو بارتاجيوه بالحق الفيديو هذا مستحقينه برشا ايتيديونات عايشكم بارتاجيوه لو ماكسيموم وما تنسوش تعملوا ابوني وكان فما اي كومنتير اي حاجه نيزيتي با اكتبوا كومنتير تحت الفيديو هذايا والا على الباج فيسبوك زاد كلاس روم. الى اللقاء.